طبعا اغلبنا بيحب المعجنات. انا النهارده عملت شويه معجنات خطيره جدا وطعمها حلو قوي. طعمها بجد رهيب. بتاكلي كده كانك بتاكلي ملبن من طراوتها والموتزاريلا الغرقانه جواها وشويه لحمه كمان. بجد كانك بتاكلي ملبن. المكونات بتاعتها بسيطه جدا جدا. اول مكون معانا هو 5 كوبايات دقيق، هتنخليهم بنفس الطريقه كده، وبعد كده ترش عليهم رشه ملح او قيمه معلقه صغيره ملح. هتقلبيهم وتحطي كوبايتين لبن، وممكن بديل كوبايتين لبن تستخدمي كوبايتين ميه. وهنستخدم كمان ربع كوبايه زبده، وممكن بديل الزبده نستخدم ربع كوبايه زيت. اللبن بقى فايدته ايه في العجن؟ انه بيدي العجينه طراوه ولون حلو في السوا. انتوا بقى بتعجنوا يا جماعه العجينه لازم تخلي بالكم من حاجه واحده مهمه جدا، ان الدقيق بيختلف من نوع للتاني. يعني في دقيق بنفس الوصفه دي يحتاج معاكم لبن زياده، وفي دقيق برضو بنفس الوصفه والمكونات دي يحتاج منكم دقيق زياده في العجن. بتبقى على حسب نوع الدقيق انتوا هتتحكموا فيها. هتجيبي بقى طاسه على النار، هتحطي فيها معلقه سمنه، وتحطوا نص كيلو لحمه مفرومه تشوحيهم كده في السمنه. اول حاجه انا بعملها بنزل باللحمه على السمنه على طول لحد ما تبقى تاخد معاكي اللون ده تكون استوت. تنزلي بقى ببصلتين مفرومين. بعد ما اللحمه تستوي تحط عليها البصل وتقلبي بقى، وتنزلي عليها بمعلقه ملح صغيره وخلطه ال11 بهارات اللي انا ما اقدرش استغنى عنها بصراحه. لو ما فيش حطوا اي بهارات عندكم، ونص معلقه فلفل اسود. وكده احنا عصجنا اللحمه وخلاص سيبناها. العجينه بقى بتاعتنا هتكون ارتاحت. تجيبوا بقى تقطعوها حتت صغيره زي ما انتم شايفين كده، وتحشوها باللحمه والموتزاريلا، وتبتدوا تقفلوها قفله كويسه. اهم حته بقى عايزاكم تركزوا فيها بعد ما تقفلوا العجينه، تطبطبوها كده علشان ما تبقاش تخينه منكم. انتوا بتسووها على النار تطلع تخينه ومعجنه، لا تفردوها. يعني بعد ما تحشوا اهو تاني، انا بوريها لكم تاني اهو، تحطوا اللحمه والموتزاريلا تيجي تقفلي. شايفين انا بقفلها ازاي؟ وبعد ما تقفلي بقى تقومي بقى اي فرداها بنفس الشكل، تفضلي تفردي فيها علشان ولا تبقى تخينه خالص تطلع معجنه، ولا تبقى رفيعه خالص تنشف منكم. بس بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده. هتبتدي بقى تدهني طاسة على النار، وتبتدي تحمري فيها بقى العجينة من ناحيتين. تدهنيها زبدة برضو كده على الوش من فوق، وبعد ما تحمر من تحت تقلبيها وتدهنيها زبدة برضو من الناحية التانية. خطيرة يا جماعة، خطيرة جدا جدا صدقوني. انا بس هنا الطاسة حسيتها مش هتنجز معايا، هتاخد واحدة واحدة. طلعت الجريل بقى اللي بنحطه في الفرن، الصاجة دي اللي هي بتبقى موجودة في اي فرن بوتاجاز عندنا، ورحت دهناها شوية زيت. ولمت بقى معايا كل العجين اللي انا عجنته. وتشكلوا بقى يا جماعه، يعني ممكن تعملوها مدور، ممكن تعملوها مربعه، ممكن تعملوها صغيره زي ما انتوا. انا حطيتها كده، وبصوا اعملوا اشكال براحتكم، الاشكال اللي هي تفتح النفس. انتوا بتسووها بقى، بتفضلوا بالزبده او بالسمنه تفضلوا تدهنوا فيها باستمرار عشان تبقى كده لامعه وشكلها جميل زي ما انتوا شايفين. اهم حاجه يا جماعه عايزه اقول لكم عليها بجد نصيحه، يعني ما توقفوش اي وصفه او اي اكله نفسكم تعملوها بسبب مكون واحد ناقص. لا، شوفوا ايه بديل المكون ده واستخدموه، وهيمشي معاكم الاكله وهيطلعها حلوه برضو، مش هتطلع وحشه صدقوني. طبعا زي ما انتم شايفين انه شكلها خطير جدا، وطعمها صدقوني انا جربتها، وانتوا عارفين طبعا انا ما بعرضش اي حاجه اي فيديو غير لما اكون جربته وواثقه انه فعلا طعمه تحفه. جربوها وهتعجبكم خالص، وطعمها لذيذ بجد. ويا ريت اللي عجبته بقى وصفاتي يشترك في القناه ويفعل الجرس.